السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى غنشوفوا الفاظ رقم 2 بالنسبة للدورة الثانية المستوى الثالث الإعدادي مستوى الدولي كونترول 2. الدروس اللي غنشوفوا لي لوسون اللي خاصكم ديجا عارفهم. لا بروميير لوسون سي لا فورس اي سي كاركتيرستيك، القوة أو القوى ومميزاتها. ليكيليبر دان كور سوليد سومي ا دو فورس، توازن جسم صلب خاضع لقوتين. لو بوا اي لا ماس، الوزن والكتلة. دونك هاد الدروس هما الدروس بثلاثة خاصكم عارفهم، لي 3 لوسون كون ديجا قاريهم فاهمهم مراجعهم. ابري يمكن لك تصايب هاد الفرد اللي عندنا هنايا. دونك ندوزو ان شاء الله تعالى للتمرين رقم 1 اكزرسيس 1. فوالا اكزرسيس 1 كيسيون 1. بطبيعة الحال كيف ديما التمرين الاول فيه عليه 8 النقاط، التمرين الثاني دوزيام اكزرسيس هو 8 بوان، ولا ديرنيير اكزرسيس هو الاكزرسيس 3 عليه 4 بوان، لو توتال هو 20. دونك التمرين الاول فيه السؤال رقم 1 كومبليتي لي فراز سويفون بار لي مون كي كونفيان. دونك غنديرو اما الفراغ. عندنا لو سونس، ا ديستونس، انتونسيتي، كونتاكت، لين داكسيون يعني خط تأثير، لو ريسيفور الجسم المؤثر عليه، دو ستاتيك سكوني، بوان داكسيون هي نقطة التأثير. لا بروميير فراز les effets d'une action mécanique d'un donneur acteur. le donneur هو l'acteur اللي هو الجسم المؤثر sur un. دونك هذيك لاكسيون ميكانيك دار واحد الجسم مؤثر على ما كتكون على واحد الجسم مؤثر عليه اللي هو لو ريسيفور. دونك الجواب غيكون les effets d'une action mécanique d'un donneur, c'est-à-dire l'acteur sur un receveur, peuvent être ممكن تكون ou ديناميك. ممكن يكون هذا التأثير ميكانيكي عند مفعول تحريكي، وممكن عند يكون مفعول سكون ديناميكي تحريكي. هنا تكون سكون c'est-à-dire statique, peut être statique ou dynamique. La deuxième phrase, lorsqu'un objet est soumis à l'action de force, on a قايلين أصلا غير l'équilibre d'un solide soumis à deux forces. cet objet est en équilibre si les deux forces ont. ممكن نقول واحد الجسم في حالة توازن وخاضع لقوته en équilibre et soumis à deux forces. هاد les deux forces عندهم la même droite d'action أو la ligne d'action خط التأثير، la même ligne d'action et la même intensité شدة ديال القوة l'intensité de la force et même intensité. وعندو ليسونس ولا المنحى كيكون متعاكس، منحية متعاكسة. دونك ليسونس سون اوبوزي اي ديسونس اوبوزي متعاكسة. داكوغ. دونك ركز معايا، شرط توازن جسم صلب خاضع لقوتين هو ان خط التأثير لا لين داكسيون نفسها لا ميم لين داكسيون، ميم انتونسيتي نفس خط نفس الشدة، اي ليسونس سون اوبوزي منحيان متعاكسة. La troisième phrase, une force est caractérisée par مميز القوة. القوة تتميز بماذا؟ أربعة مميزات. المميز الأول نقطة التأثير، المميز الثاني خط التأثير، المنحى والشدة. نقطة التأثير هي point d'action. le premier caractère هو le point d'action. Après عندنا la ligne d'action, le sens et l'intensité. Donc les quatre هما les quatre caractères de la force, les caractéristiques de la force. La quatrième phrase, les deux types d'actions mécaniques. عندنا جوج انواع ديال لي زاكسيون ميكانيك. شكون هما؟ l'action de contact et l'action à distance. donc action mécanique de contact et l'action mécanique à distance. بالتالي نكون سالينا السؤال رقم 1. question 2 répondez par vrai ou faux. un solide au repos et en équilibre. واحد الجسم في حالة السكون واش في حالة التوازن ولا لا؟ طبيعة الحال في حالة التوازن. دونك الجواب غيكون vrai. la deuxième phrase, la masse d'un corps est dépend de l'altitude. كتلة جسم ما تتعلق بالارتفاع. يعني إذا غيرنا الارتفاع الكتلة تتغير. الجواب صحيح أم خطأ؟ طبيعة الحال غيكون خطأ، الجملة خاطئة. هاد لافراز راها فوس. علاش؟ حيت الكتلة لا تتغير. لا ماس نو ديبون با دو لالتيتود، لا تتغير بفعل تغير الارتفاع. لا تغير لالتيتود سي لالتيتود شونج، لا ماس غيست كونستانت نو شونج با. دونك نكتب هنايا فو كما كتبنا قبيل. لا تروازيام فراز nous mesurons l'intensité du poids d'un corps à l'aide d'une balance. donc نقيسو شدة الوزن لو بوا دان كور الوزن باستعمال الميزان. الميزان شنو كنديرو به؟ نقيسو به الكتلة. donc on utilise la balance pour mesurer la masse de corps, c'est pas le poids. كنقيسو به الكتلة. donc la réponse غتكون faux. la quatrième phrase, l'intensité de poids d'un corps change avec le lieu. شدة الوزن ديال واحد الجسم تتغير حسب المكان. ولا غير المكان كتغير شدة الوزن. باش نعرفوا هاد المسألة، جواب
صحيح فغي كتغير. علاش؟ نعطيكم مثال. الا خدينا واحد الجسم، درنا ليه الدينامومتر وشفنا لو بوا ديالو، لانتونسيتي دو بوا لقينا باغ اكزومبل 60 نيوتن 60 نيوتن. الا خدينا نفس لو كور، هذاك لو كور نفسه ديناه مثلا القمر وبيان نشوفو نديرو لا ميزور دو لانتونسيتي دو بوا، ما نلقاوش 60 نيوتن، غنلقاو 10 نيوتن، غنلقاو السدس. عارفين؟ دونك ملي كنبدل لو ليو، كنبدل المكان، اوتوماتيكمون لو بوا شونج، automatiquement le poids غيتبدل، وبالتالي لا réponse غتكون vraie. La dernière phrase, nous exprimons l'intensité de poids d'un corps par la relation P égale à M fois G. هاد النقطة كتعني fois. Donc P تساوي M في G، بطبيعة الحال العلاقة الصحيحة اللي ديجا قريتوها في الدرس. Donc vrai. De tout d'abord, troisième question. Coché par une croix les cas où l'objet est en équilibre. الحالة اللي غيكون فيها الجسم في حالة التوازن. ملي كنقولو في حالة التوازن، رجع معايا للدرس. شنو قلنا قبيل؟ Lorsqu'un corps est soumis à deux forces, فين كتبناها قبيل في السؤال اللي قبل. Cet objet est en équilibre, c'est les deux forces ont la même ligne, même intensité et les sens opposés. ثلاث الحوايج خاصنا نلقى les deux forces عندهم la même ligne d'action, les sens غيكونوا opposés معاكسين، والانتونسيتي تكون نفسها. نطبقوا هذه المسألة على هذا الجواب اللي عندنا هنا. ملي كنقول لا ميم لين داكسيون، بمعنى الا خديت مثلا القوه الاولى، مثلا الشكل الاول عندي فيه جوج قوى، القوه الاولى هي هذه، لا دوزيام فورس هي هذه. لا بروميير فورس نشوف لين داكسيون ديالها غتكون بحال هكا، مستقيم لحامل المتجه، مستقيم اللي كيزيد المتجه، المستقيم للمتجه الثاني الا رسمتهم غنلقاهم منطابقين، كيدوز عليهم مستقيم واحد. دونك عندي لا ميم لين داكسيون. مزيان، الشرط الاول متحقق. الشرط الثاني شنو هو؟ لي سونس اوبوزي. دونك هذه فيغ la gauche, la deuxième force vers la droite, donc le sens opposé. اش بقى ليا؟ بقات لي l'intensité. L'intensité ملي كيكون ممثل الاشكال كنحسبها بالطول، نمثلها بالطول. دونك لا لونغور دو هاد لو بروميير فيكتور صغر من لا لونغور دو دوزيام فيكتور دو بيان دو دوزيام فورس، وبالتالي ما عندناش لا ميم انتونسيتي. دونك في هاد الحاله هاد لو كور ماشي اون ايكيليبر، ميمكنش ندير علامه هنا حيت ماشي اون ايكيليبر. الا جينا هنا الشكل الثاني شنو عندي؟ من حياة متعاكسة بصح، ولكن واش عندي لا ميم لين داكسيون. الا خدمت مثلا لا لين داكسيون ديال هاد لو فيكتور، ها هي فين هي، ماشي منطابقة على لو فيكتور الثاني، على دوزيام فورس، منطابقاش على دوزيام فيكتور دو فورس، وبالتالي هاد لو كور ما يكونش اون ايكيليبر، سي با اون ايكيليبر. دونك ميمكنش ندير هنا علامة. الا جينا على تروازيام فيغور، الشكل الثالث، لا لين داكسيون غتكون طبيعة الحال هي هادي، مستقيم واحد كيدوز عليهم بجوج، دونك عندنا لا ميم لين داكسيون. مزيان. إلا خدينا le sens de la force 1 opposé avec le sens de la force 2. القوة الأولى والقوة الثانية عندهم من حياة متعاكسة، la même ligne d'action et les sens sont opposés. بقات لي دابا غير l'intensité. غنجي المسطار ديالو غنعبر من هنا حتى لهنا، طول ديال هاد المتجه. On va mesurer la longueur de ce vecteur. La même chose pour le deuxième vecteur. هنا غنعبر عاوتاني الطول غنلقاو متقايسين. مادام متقايسين دوك عندهم لا ميم انتونسيتي، دونك عندي لا ميم ديريكسيون، لا ميم لين داكسيون، لي سونس اوبوزي اي لا ميم انتونسيتي دو لا فورس دو فورس، عندهم نفسهم. وبالتالي في هذه الحاله هاد لو كور بيان لا فيغور لو كور دون لا فيغور 3 اي اون ايكيليبر، غندير علامه هنايا. مزيان. الا جينا هنا بطبيعه الحال اوتوماتيكمون هذاك لو سونس عندنا لا ميم سونس، ما عندناش لي سونس اوبوزي، عندهم نفس المنحى، وبالتالي هذا راه ماشي جسم في حاله التوازن، وبالتالي هذا ما يمكنش يدير ليه علامه. وسالينا السؤال رقم 3. كيستيون 4 كوشي لا بون ريبونس، دير علامه على الجواب صحيح. لا غولاسيون انتر لا ماس اي لو بوا اي سون بوا dans la masse d'un corps et son poids هي P égale à M fois G. هذه صحيحه فغي. P égale à M sur G هذه خطأ. G égale à P sur M هذه حتى هي صحيحه. علاش؟ ركز معايا شنو قلنا حنا هنا؟ قلنا P égale M fois G. هذه العلاقة قلنا قبيله صحيح. باش غنبين لك أنا هاد العلاقة حتى هي صحيحة، باش غنبينها ركز معايا شنو غادي ندير. غنحاول نعزل جي وحدة في طرف و ام في طرف و بي و ام في الطرف الثاني. عندي بي هي تساوي جي في ام. هاد ام اللي بديها الطرف الثاني، هنا عندي ام في جي، إذا عندي الضرب إلا مشات للطرف الثاني بحال المعادلة ديال الماط تولي قسمة، تولي بي على ام. شنو غنستنتج؟ بي على ام كتساوي جي، يعني جي إيكال بي سيغ ام. هي هادي جي إيكال بي سيغ ام حتى هي صحيحة.
Donc, la deuxième phrase. L'unité internationale de l'intensité de la force est Newton par kilogramme, ou la Newton moins 1, ou la Newton. La réponse est le Newton. Les parties 1 et 2 sont indépendantes. La partie 1 et partie 2 معزولين على بعضياتهم. كل فقرة وحدها ما عندهمش علاقة ببعضياتهم. Donc, on considère un corps solide S et homogène de masse M suspendu par un fil d'un dynamomètre voire l'inférieur c'est contre. Donc, عندنا واحد le corps S, le solide S, un جسم S, un solide S. Le centre de gravité G, le point de contact entre le fil, le dynamomètre et le corps سميناها A. Le dynamomètre indique la valeur 3 نيوتن. Donc, on est 3 نيوتن. Question 1. Faire le bilan des actions exercées sur le corps S, puis classer en action de contact ou bien à distance. Donc, on va ندير جرد القوى le bilan des forces. كما قلنا ذاك المرة في الفيديو السابق شنو قلنا باش ندير le bilan des actions mécaniques ندير 3 الحوايج. Le système étudié, les actions de contact et les actions à distance. نحددهم بثلاثة après كنبدا نشوف. أولا نحيد des actions de contact نكتب نسميها la force de contact et la force à distance. Voilà. Le système étudié, la force de contact ou bien les forces de contact et les forces à distance. Le système étudié هو الجسم S, le solide S. مزيان. دابا نشوفوا les forces اللي عندنا. La première force هي la force exercée par le fil أو التأثير ديال الخيط, l'action de fil, l'action de la terre. عارفين تأثير الأرض وتأثير الخيط. Donc تأثير الخيط c'est une force de contact. Donc F c'est la force F, c'est l'action du fil sur le solide S. La deuxième force اللي هي ديال الأرض سميناها P, c'est l'action de la terre sur le solide. ممكن ندير جملة أخرى ندير F de poids, la force exercée par le fil sur le solide S. P de poids, la force exercée par la terre sur le solide S. ممكن في la force P ندير جملة أخرى نحيد هاد la phrase كلها وندير P, la force P de vecteur de poids, le poids de corps S ou bien le poids de solide S. هي صحيحة. Donc نشوفها دابا نشوفوا la deuxième question. Déterminer les caractéristiques de la force P, le poids de corps S. هنا خاص واحد الفيكتور خطأ هادشي بدات نصحح. فوالا هنا خاص يكون un vecteur. وين فيكتور محشر ولكن هاني. يلا دونك نكملوا السؤال رقم 2. Donc l'intensité, les caractéristiques de la force P, le poids de corps S, de solide S, et après allez conclure la masse M de corps S. On donne G le centre de gravité de corps S et G égale à 10 نيوتن par kilogramme. Donc نقول les caractéristiques. السؤال الأول فيه جوج أسئلة. السؤال فيه شقين. Les caractéristiques de poids et la masse de poids. Les caractéristiques كاين 4. Le point d'application ou bien le point d'action, la droite d'action ou نقدر نسموها la ligne d'action, le sens et l'intensité. Donc هاد لي 4 خاص نجبدهم. ديول من le poids. Le poids شنو عندهم؟ Le point d'application هي le point ou bien le centre de gravité اللي هو G. Donc le point, le centre de gravité G ou le point G اللي بغيتي. La droite d'action دائما كنقولوا ان المستقيم او خط التأثير ديال الأرض على الأجسام يكون عموديا ويمر من G. يكون c'est un droite verticale passant par G ou bien droite verticale qui passe par le point G. Le sens دائما من G نحو الأسفل, donc de G vers le bas. L'intensité غنجبدها من le dynamomètre indique la valeur 3 نيوتن. هذه فين هي. donc P égale 3 نيوتن. هنا غنكونوا مزيانين. من بعد قال لك conclure la masse M de corps S. استنتج الكتلة M. donc la masse M شكون تساوي شنو نعرف انايا calcul de la masse M on a P égale M fois G. إلا بغيت M هي P على G. هناك الجا كاين ضرب غادي تمشي للطرف الآخر تولي P على G. donc M égale P sur G. واش عاطيني P؟ هي عاطيني هي 3 نيوتن. واش عاطيني G؟ عاطيني G هي 10 نيوتن. هي فين هي. donc M égale 3 sur 10 égale 0,3 كيلوغرام. علاش كيلوغرام ماشي غرام؟ رد البال. عندك 3 بالنيوتن G 10 نيوتن بار كيلوغرام. دونك غنمشي النيوتن ديال G مع النيوتن ديال P وغتبقى غير لو كيلوغرام. دونك 0,3 كيلوغرام. الا مثلا بغيت تحولها للغرام ما غاديرش جدول التحويلات اللي قريتو في السابعه وقريتو في الابتدائي. دونك غتقول طابل دو كونفيرسيون فيه لو كيلوغرام, هكتوغرام,
ديكاغرام، الجرام، ديسيغرام، سنتيغرام، ميليغرام، وتحول 0,3 كيلوغرام en grammes ويعطيك 300 غرام. Troisième question, donner l'énoncé de conditions d'équilibre d'un solide ou bien d'un corps solide soumis à deux forces. Donc يمكن نقولوا اولا شروط التوازن الجسم الصلب شنو هما؟ هذا هو السؤال. Donc lorsqu'un solide, un corps solide soumis à deux forces, on dit ce solide est en équilibre si les deux forces ont la même droite d'action, la ligne d'action, ont même intensité et les sens sont opposés. هذا هو الجواب للسؤال 3. Voilà. Donc lorsqu'un solide en équilibre sur l'action de deux forces, si deux forces هادشي يمكن يكون هذين القوتين لهما نفس ماذا en même droite d'action، عندهم la même droite d'action كيتسمى الشرط الاول. الشرط الثاني la force F1 plus la force F2 égale vecteur nul يساوي متجهون عديمة. هاد F1 plus F2 égale vecteur nul شنو كتعني؟ كتعني la même intensité et les sens opposés. Donc maintenant on commence السؤال 3. ندوزو exercice ou bien question 4. En appliquant les conditions d'équilibre, donnez les caractéristiques de la force F exercée par le fil sur le solide S. بحال عندنا 4 caractéristiques. Les caractéristiques عندنا 4. Le point d'application, la droite d'action, le sens et l'intensité. Le point d'application الخيط فين كيأثر على الجسم في النقطة A. Donc le point de contact A. مزيان. La droite d'action عبارة عن مستقيم عمودي يمر من A اللي هو هذا منطبق على الخيط. Donc la droite d'action c'est une droite verticale qui passe par le point A. لو سونس غيكون طبيعة الحال من A نحو الأعلى أو نحو الأسفل. طبيعة الحال جي غتكون نحو الأسفل. لو بوا دو جي فيغ لو با. لا فورس اف غتكون دو A فيغ لو هو نحو الأعلى. لانتونسيتي شنو قلنا حنا قبيل؟ الجسم في حالة توازن. عندما يكون الجسم في حالة توازن خاضع لقوتين فإن لهاتين القوتين نفس خط التأثير ونفس الشدة ومن حالة متعاكسة. أنا كيهمني نفس الشدة. Donc le corps S en équilibre, c'est-à-dire l'intensité de la force F égale l'intensité de la force P. Puisque le corps S en équilibre est soumis à deux forces, donc F égale P égale 3 newtons. Question 5, représentée c'est la figure, sur la figure précédente, les forces P et F en utilisant l'échelle 1 cm représente 1,5 newton. Monsieur. Donc باش ندير la représentation de la force خاصني نعرف جوج حوايج. نعرف les caractéristiques ونعرف l'échelle. Les caractéristiques de chaque force, de la force P et la force F, هادو ديجا حسبناهم في السؤال اللي قبل، عرفناهم في السؤال 3 في السؤال 2 والسؤال 4. وليشيل هو عطاوه لي هنا. وانا شنو كنعرف؟ خاصني نعرف ليشيل. Donc on a 1 cm représenté 1,5 newton. La force F et la force P, l'intensité de ces deux forces égale 3 newton. Donc هاد 3 نيوتن شحال كتساوي بالسنتيمتر؟ إذا بغيت نمثلها بالسنتيمتر شحال يعطيني؟ هي x. Donc x égale العلاقة الثلاثية la règle de 3 égale 1 cm fois 3 newtons sur 1,5 newton. Donc x égale 3 fois 1 sur 1,5 اللي هي 2 cm كتساوي 2 cm. واش ساليت؟ باقي مساليتش مدرتش لا ريبريزونطاسيون. يلا عرفت la longueur de chaque vecteur. Le vecteur de la force F et le vecteur de la force P. الطول ديالهم بجوج هو 2 سنتيمتر. نجيو مثلا عند لا فورس اف كيفاش غنمثلها؟ غنستعمل هادشي اللي قلنا قبيل. لو بوان دابليكاسيون ملي غيبدا من لو بوان ا مزيان. دونك لا فورس باديه من ا. كيفاش غاديه؟ بشكل عمودي نحو الاعلى ولا نحو الاسفل؟ نحو الاعلى. ها هي دو ا فيغ لو هو. والطول شحال قلنا؟ 2 سنتيمتر. دونك يكون بحال هكا غنبدا من ا تما غادي يجي للفوق ملي نوصل 2 سنتيمتر في المسطره ديالي في لا ريغل ديالك غدير 2 سنتيمتر غتحبس. دونك من هنا كاين 2 سنتيمتر. هاد لا فورس هي لا فورس F هي القوة F. لا ميم سوز بوغ لا فورس P. لا فورس P قلنا غتبدا من الجي حتى هي عمودية وغتمشي نحو الأسفل. شحال الطول ديالها قلنا؟ 2 سنتيمتر. فوالا هذه هي لا فورس P وبالتالي غنكون ساليت السؤال 5. ندوزو دابا للتمرين الثاني أو لا دوزيام بارتي. Partie 2. On considère un corps solide S de masse M égale 400 grammes et de centre de gravité G. En équilibre sur un plan oblique يعني incliné c'est-à-dire مائل. donc عندنا جسم S هو هذا على مستوى مائل sur un plan incliné وفي حالة توازن ما كيتحركش واقف مزيان. والجي هو مركز الثقل ou bien le centre de gravité de solide S. la masse عطاونا هي 400 غرام مزيان. فوالا لا فيغور سيكونت ديجا شفناها. on donne عطاونا الجي ايكال 10 نيوتن بار كيلوغرام. هنا مزيان
Question 1, faire le bilan des actions exercées sur le corps S, puis classer en action de contact et action à distance. نفس السؤال بحال التمرين اللي قبل، بحال السؤال الأسئلة اللي كنخدم مزيان. دونك بطبيعة الحال نديرو نفس الطريقة، غنحددو السيستم يتيديي لي زاكسيون ميكانيك دو كونتاكت لي زاكسيون ميكانيك ا ديستانس. ركزوا معايا، إلا رجعتوا معايا هنا غتلقاوني درت لكم، إلا رجعنا السؤال اللي قبل اللي كيشبه ليه، فوالا فين هو، شي هذا فوالا. هنا قالك فيغ لو بيان دي زاكسيون ميكانيك. شنو الفرق؟ نكتب لا فورس دو كونتاكت، هنا لي فورس ا ديستانس. ملي جيت هنا شنو كتبت؟ لاحظ معايا اللعبة يا ولدي، ملي بدينا نجاوبو كتبنا لي زاكسيون ميكانيك دو كونتاكت لي زاكسيون ميكانيك ا ديستانس. حاليا راهم بحال بحال، كتبتي اكسيون ميكانيك دو كونتاكت صحيحة، كتبتي لا فورس دو كونتاكت صحيحة. دونك لو سيستيم ايتيديان بطبيعة الحال هو لو كور اس، لو سوليد اس، هو هاد الجسم اس، ها هو فين هو. لاكسيون ميكانيك دو كونتاكت عندنا دو زاكسيون، لاكسيون يعني تأثير ديال السطح المائي، لاكسيون دو بلون انكليني، و لاكسيون دو بوا ديال لا تيغ، لاكسيون دو لا تيغ. Donc, l'action de contact, il y a la force F. C'est la force F, c'est l'action du plan sur le solide S, le plan incliné ou bien le plan oblique. Action mécanique à distance, il y a l'action de la Terre sur le solide S. C'est un مزيان. السؤال الثاني, calculer l'intensité de poids de ce corps. Bon, l'intensité de poids. On a le poids égale à M fois G. L'intensité de poids égale à M fois G. M شحال كتساوي؟ هي 400 غرام. Où G égale 10 Newton par kilogramme, avec G égale 10 Newton par kilogramme et M égale 400 grammes. طبعا الحال ما كنخدمش بالغرام، علاش؟ كنخدم بالوحدة العالمية، لي زونيتي انترناسيونال. لونيتي انترناسيونال دو لا ماس سي لو كيلوغرام. غنحول من الغرام كيلوغرام غنلقى 0.4 كيلوغرام. دونك 400 غرام égale 0.4 كيلوغرام، ونعوض هنايا ندير التعويض. دونك P égale M fois G égale M égale 0.4 G égale à 10, donc 0,4 fois 10 c'est 4 newtons. حسبنا l'intensité de 2 poids de corps S. دوزو السؤال اللي من بعد. En appliquant les conditions d'équilibre, نطبقوا شروط التوازن. Donnez les caractéristiques de la force F exercée par le plan sur le corps S. كنطبقوا هاد شروط التوازن جسم صلب خالي لقوتين، وباش نتعرفوا على مميزات لي كاركتيرستيك دو لا فور اس. طبعا بحال لي كاركتيرستيك عندنا 4: لو بوان دابليكاسيون، دروات داكسيون، لو سونس اي لانتونسيتي. مزيان. كاين هنا اللي غيدير لا لين داكسيون حتى هي صحيحه. شحال عندي من مميز؟ قلنا 4. مزيان. القوه اف والقوه بي مالهم؟ عندهم نفس خط التاثير، من حياه متعاكسات، ونفس الشده. لا ميم دروات داكسيون، لا ميم لين داكسيون، لي سونس اوبوزي اي لا ميم انتونسيتي. غنطبقوها هنا. Le point d'application تاع الحال تكون لو بوان كا. هيا عطاونا السميه ديالها في التمرين، لو بوان كا. مزيان. لا دروات داكسيون قلنا لا ميم دروات داكسيون اللي عند بي هي اللي عند اف. لا دروات داكسيون دو بي هي لا دروات داكسيون دو اف. لا دروات داكسيون دو اف قلنا هي لا دروات فيرتيكال باسون باغ جي. دونك هنا تكون لا دروات فيرتيكال باسون باغ جي، واللي كدوز من جي ولا كدوز حتى من كا. عارفين حنا غنديرو كا. دونك لا دروات فيرتيكال كي باس باغ كا. Le sens, le sens opposé, bien les sens opposés. Le poids a de 2G vers le bas, donc la force F a de 2K vers le haut. Voilà, donc le sens c'est 2K vers le haut. Donc l'intensité de la force, je crois qu'on a oublié, le corps en équilibre est soumis à deux forces, c'est-à-dire elle a la même intensité. Donc puisque le corps en équilibre est soumis à deux forces, donc F égale P égale 4 نيوتن. F غتساوي P غتساوي 4 نيوتن، ديجا حسبناه قبل. فهنا مزيان. Question 4, représentez sur la figure les forces P et F par une échelle de votre choix. هنا في هذه الحالة ما عطاكش ليشيل، قال لك اختار انت ليشيل اللي يعجبك. مزيان. لاحظ معايا غناخذ انا مثلا 1 سنتيمتر représentée par 2 نيوتن. دونك كل 1 سنتيمتر غنمثلو ب 2 نيوتن. شحال l'intensité de force F et de la force P? Les deux intensités sont égaux, égales à 4 newtons. Voilà, donc X représenté 4 newtons. Et ça تساوي علاقة ثلاثية X égale 4 fois 1 sur 2. Donc 4 newtons fois 1 cm sur 2 newtons. Newton غنمشي مع النيوتن غيبقى غير le centimètre. 4 fois 1 c'est 4 sur 2. 4 c'est 2 c'est 2 cm. Donc la longueur de vecteur P et de vecteur F égale 2 cm. مزيان. دابا الا بغيت نرسم القوة F. F من غتبدا قلنا لو بوان دابليكاسيون غتكون من ك، من نقطة ك، زيد فيرتيكال غتكون بشكل عمودي بحال هكا،
غدوز دوكا فيغ لوهور، غنبدا من هكا وغتمشي للفوق. شحال لانتونسيتي 4 نيوتن، قلنا حنا 4 نيوتن غنمثلوها بشحال، حسبناها ديجا قبيل هي 2 سنتيمتر. غنبدا من هكا غنطلع الفوق ب 2 سنتيمتر وغنحبس، نمشي من هنا 2 سنتيمتر وغنحبس. دونك هذه هي لا فورس اف. هنا غنكون ساليت لا ريبريزونطاسيون دو لا فورس اف. دابا ندوز لا ريبريزونطاسيون دو لا فورس بي. بي ديجا قلنا في لي كاركتيرستيك ديالها غتبدا من لو بوين جي فيرتيكالمون حتى هي وغتكون فيغ لو با. شحال الطول ديالها تا هو 2 سنتيمتر، نفس الطول هذا. دونك من الجي نحو الاسفل، ها هي غتبدا من الجي من هنا نحو الاسفل، والطول شحال غيكون قلنا 2 سنتيمتر. هذه هي لا فورس بي. هنا نكونو سالينا تمرين رقم 2 بالصحة والراحة 100 النقاط. ندوزو للسؤال السؤال 4 ولا التمرين 4. اكزرسيس 4 استرونوت فضاء رائد فضاء. الاسترونوت هو رائد فضاء. مقلوب هنا مجموعة، ما علينا، علامة غير علامة، ما علينا. L'astronaute sur une planète avec ses bagages أمتعته. La masse de bagages est MB égale à 3000 grammes et l'intensité des bagages est P1 égale à 10,8 نيوتن sur cette planète. دونك عندنا هنا واحد رائد فضاء هاز معاه الباكاج ديالو، الامتعة ديالو. هاد لا ماس ديال هاد الباكاج هي 3000 غرام، الكتلة ديالو هي 3000 غرام. لانتونسيتي دو سي باكاج ديال هاد الامتعة اللي هاز معاه، الدوزان ديالو اللي هاز معاه هو بي واحد كيساوي 10,8 نيوتن. مزيان. السؤال الأول déterminez le nom de planète où elle se trouve l'astronaute justifiez votre réponse. دونك شنو المطلوب مني؟ نتعرف على شحال اولا شمن كوكب هاد السيد او هاد لاسترونوت رائد فضاء كاين، فين كاين هو بالضبط. المعطيات شنو عطيني بي وعطيني ام بي وعطيني بي ان وعطيني هاد لو طاب شنو فيه؟ يعني لو نو دو شاك بلانيت اي لانتونسيتي دو بيزونتور، شدة الثقل الجي. مزيان. الجي شحال كتساوي بالنسبة لكل كوكب؟ لا بلانيت ميركور جي ايكالا 3,6. لا بلانيت دو لا تير ايكالا 10 نيوتن بار كيلوغرام. مارس 3,7. جوبيتر 23,1. لا لون 1,6. دونك هادو عندنا عطاونا 5 كواكب 5 بلانيت. مزيان. باش غنعرف انا شنو العلاقة ما بين الجي وما بين السمية. إلا عرفت الجي شحال كتساوي غنعرف سمية الكوكب. مثلا حسبت الجي ولقيتها مثلا هي 23.1. شنو غنستنتج؟ أن الكوكب اللي فيه هاد السيد اللي هو رائد فضاء لاسترونوت سميتو جوبيتر، لقيت فيه 1.6 راه هو لا لين وغادي هذا مكان. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غنحاول نحسب اش؟ نحسب الجي. دونك premièrement on va calculer l'intensité de pesanteur de cette planète. العلاقة كنعرف هي P تساوي M fois G. on a P égale à M fois G. مزيان. P égale à M fois G. هنا عندي سماوهما بي ان، انا غندير بي ان. ام سموها ام بي، انا غنسميها ام بي والجي راه هي جي. دونك بي ان ايكال ام بي فوا جي. الا بغيت جي ايكال بي ان سور ام بي ياك. دونك هكا كاين الضرب ديتي ام بي جي راه تولي قسمه. مزيان. دونك جي ايكال بي ان سور ام بي. دابا نمشي نقلب على بي ان وعلى ام بي. شنو عندنا حنا؟ افيك بي ان ايكال 10,8 نيوتن. ها هي فين عطينا ليا، ها هي بي ان هنا تساوي 10.8 و ام بي ديجا عطاوك 3000 غرام. هي ام بي ايكال 3000 غرام. دابا الحل ما كنخدمش بالغرام، كنخدم بالكيلوغرام. نحول الكيلوغرام يعطيني 3 كيلوغرام. واضحه؟ دونك عطيني 3 كيلوغرام. حتى هنا كلشي مزيان، كلشي واعر مزيان. نمشي دابا نحسب الجي ديالي. دونك الجي اش كتساوي بي اللي هي 10.8 ام بي اللي هي 3. دونك هي 10.8 على 3. غدير الحاسبه ديالك غتلقى 3.6 نيوتن بار كيلوغرام. تلقى 3.6 نيوتن بار كيلوغرام. سايت السؤال باقي ما سالش، انا يلاه لقيت الجي غنجي نقارن هاد لا فالور فين كاينه. 3.6 فين كاينه هنا. مزيان. دونك شنو الكوكب اللي فيه هذا السيد او لاسترونوت؟ الكوكب اللي كاين فيه سميتو ميركور. فوالا هذا هو الجواب ديالنا. دونك لو نون دو لا بلانيت او سو تروف لاسترونوت اي la planète Mercure parce que l'intensité de pesanteur de cette dernière est G égale 3,6 newton par kilogramme. Ça fait un an, on sait السؤال رقم 1 دوزو السؤال الثاني. Sachant que l'intensité de poids P d'astronaute et ses bagages dans la Terre est P2 égale à 720 kg 20 newton. Donc le poids de l'astronaute فين؟ la Terre. يردوا البال ها هي فين؟ كاينه في لا تير ماشي في الميركور، هي 720 نيوتن. Déterminer la masse de l'astronaute.
ام ا. ركزوا معايا شحال من حاجه. شنو قال لك هنا؟ لا ماس لو بوا دو لاسترونوت اي دو سي باجاج. يعني هنا راه لو بوا راه ديالو هو وديال الامتعه اللي هاز معاه. كل شيء لو بوا ديالو هو 20 720 نيوتن. الا بغيت لا ماس كنعرف انا علاقه واحده اللي هي بي تساوي ام في جي. دونك هذاك ام غتساوي غنسمو حنا ام 2 بي 2 ايكال ام 2 فوا جي 2. نحاولوا نحسبوا ام 2. دونك اون كالكول لا كالكول دو لا ماس ام 2. لا ماس ام شنو هي لا ماس دو لاسترونوت بلس لا ماس دو باجاج دي باجاج. حيت لو بوا اللي عطاونا بي 2 هاد بي 2 شنو هو؟ راه لانتونسيتي دو بوا دو لاسترونوت اي دي باجاج. شنو غنقول ان اون ان 2 بي 2 ايكال ام 2 فوا جي. هنا مزيان. مع العلم شنو هي ام 2؟ ام 2 هي ام ا بلس ام بي. ام ا لا ماس دو لاسترونوت اي ام بي لا ماس دو باجاج. مزيان. دونك ام ا ما عارفاش اللي كنقلب عليها اصلا. ام بي عارفه ديجا حسبنا قبيله 3 كيلوغرام عارفين لينا حولنا لقينا هي 3 كيلوغرام. الا حسبت ام 2 ممكن نحسب ام مثلا لقيت هنا هي 20 هنا عندك 3 غنقول 20 ناقص 3 هي 17. دونك ام ا كتساوي 17 كيلوغرام. هادشي اللي غادي ندير. دونك غنمشي نحسب دابا ام 2 من هاد العلاقه الاولى. شنو عندي؟ دونك ام 2 غتساوي بي 2 سيغ جي. بي 2 سيغ جي مي غنجيب ام 2 مي غنجيب جي. بي 2 هي ديجا عطاو لينا 720 نيوتن والجي مي غنجيبها غنرجع للجدول الاول عطاونا. شنو قلنا حنايا؟ هاد لو بوا فين لقيناه؟ في لا تيغ. نمشي نقلب في الجدول ديال قبيل نشوف لا تيغ فين هي. فوالا ها هي لا تيغ جي كتساوي 10. ها هي عطاوك هي 10. نمشي هنا غنعوض بشحال؟ ب 10. دونك ام 2 ايكالا بي 2 سور جي. بي 2 ايكالا 720 جي ايكالا 10. دونك هي 72 كيلوغرام نيوتن. بي بالنيوتن جي بالنيوتن بار كيلوغرام. نمشي النيوتن مع النيوتن بقى الكيلوغرام. دونك لا ماس هي 72 كيلوغرام لا ماس دو لاسترونوت بلس لا ماس دو باجاج. مزيان. نرجع دابا للعلاقه اللي قلت قبيل هاد. هنا كان دابا نعوض علاش كنقلب انا اصلا على ام ا. دونك ام ا ايكال ام 2 موان ام بي. ام 2 ديجا حسبناها هي 72 و ام بي ديجا عطيناها لينا هي 3. دونك 72 موان 3 هي 60 69 كيلوغرام. دونك هذه هي لا ماس ديال لاسترون. هذاك الرائد الفضاء الكتله ديالو هو هي 69 كيلوغرام والكتله ديال داك الباكاج اللي كان هاز هي 3 كيلوغرام. هنا نكونوا سالينا التمرين رقم 3. دونك لا ماس دو لاسترونوت اي 69 كيلوغرام. حتى هنا اعزائي التلاميذ غنكونوا سالينا التمرين او سالينا الفرض المحروس رقم 2. النموذج الاول فيه هو هذا. دونك الا فهمتم مزيان كعندكم باقي عندكم اشكال خاصكم تفهموا اكثر او خاصكم شي فيديو اخر فيه هو فرض او تمارين او شي حاجه بحال هكا كتبوها لي في الكومونتير لتحت. يلا اعانكم الله تعالى وبمزيد من التوفيق والتفوق ان شاء الله. السلام عليكم.